عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر على مقدمة عامة على لا كونطابيليتي، ديفينيسيون ديالها، لي زوبجيكتيف، غادي نهضر على لو بلان كونطابل جينيرال et la normalisation comptable. Donc, نبداو. La comptabilité a pour but de produire de l'information financière aussi bien pour éclairer la gestion et la prise de décision des dirigeants d'entreprise que pour satisfaire à des obligations à l'égard des tiers. De ce point de vue, il apparaît comme un système générateur de l'information relevant d'un rôle interne et externe. بمعنى الهدف ديال لا كونطابيليتي هو برودوير. شنو هو برودوير؟ هو انتاج المعلومه الماليه. هاد المعلومه الماليه عندها دو رول، سواء الانترن ولا الاكسترن. دونك بالنسبه للاكسترن كتهم يعني لي ديريجون دونتربريز، يعني كتهمهم في لا بريز ولا في اتخاذ القرار. وبالنسبه للاكسترن كتهم لي تيغ دو لونتربريز ولا لي بارتنير، يعني الشركاء ديال الشركه، يعني الشركاء اللي كتهمهم هاد المعلومه الماليه، مثلا بحال الدوله، بحال لي بنك، يعني كاع الشركاء ديال الشركه. Donc, d'après le plan comptable général, la comptabilité est un système d'organisation de l'information financière. يعني comptabilité هو واحد النظام تنظيم المعلومة المالية، يعني ديما كنهضروا على المعلومة المالية. هاد المعلومة المالية كتبدا من لو كلاسمون، من بعد لا سيزي، عاد لونغوجيسترومون. هاد المعلومة كتكون سو فورم دي دوني دو باز شيفري، كتكون شيفري relevant des opérations commerciales et financières، يعني كتجينا من كاع لي زوبيراسيون اللي كدير الشركة، et de fournir après un traitement approprié، يعني من بعد كنعالجو هاد لي زانفورماسيون، يعني un traitement approprié باش تعطينا un ensemble d'informations sous forme d'état financière، يعني كتعطينا دي زانفورماسيون على شكل دي زيتا فينانسيير، بحال البيلون، بحال سي بي سي اللي غادي نهضروا عليهم من بعد. وهاد لي زيتا فينانسيير خاصهم يعكسوا لينا ولا يعطيونا اون ايماج فيديل دو باتريمون دو لا سيتوياسيون فينانسيير، على لو باتريمون ديال الشركه، على لا سيتوياسيون فينانسيير ديالها ولا لو ريزولتا ديالها. وهادشي كامل كيكون في une date à la date de clôture ولا la date de fin d'exercice et conforme aux différents besoins des divers utilisateurs intéressés. خاص تكون هاد المعلومة خاص تكون مطابقة لي بوزوان ديال كاع الشركاء ديال الشركة، يعني اللي كتهمهم ديك المعلومة المالية. La comptabilité a pour objectif global de rendre en termes monétaires l'activité de l'entreprise. يعني الهدف ديالها العام هو ديك لاكتيفيتي ديال الشركة كنحولوها لسو فورم مونيتير، يعني كاع لي زوبيراسيون اللي كدير الشركة كنحولوهم فلوس، يعني كل اوبيراسيون عندها قيمة مالية. Donc, la comptabilité est un instrument de gestion ou un outil de gestion، يعني وسيلة يعني لتسيير ولا تدبير الشركة، يعني كيستعملوه لي ديريجون de l'entreprise. La comptabilité est un moyen de preuve، يعني حجة ولا برهان، يعني بمعنى إلا كان واحد النزاع ما بين جوج شركات، في الحالة داك لي دوكومون كونطابل و لي زيتا دو سانتيز، يعني أي وثيقة كاينة عند لونتربريز راه بالنسبة ليها كوم واحد
حجة بأنها درت اون اوبيراسيون مع شركة أخرى. يعني في هذه الحالة راه لا كونتابيليتي est un moyen de preuve. La comptabilité est un moyen de formation des associés, des épargnants, des salariés et des tiers. يعني كاع الشركاء ديال l'entreprise لا كونتابيليتي بالنسبة لهم سي ان موان دانفورماسيون، يعني مصدر المعلومة. La comptabilité est un moyen de détermination de l'assiette de plusieurs impôts. كما كتعرفوا يعني الشركة في الاخر العام كتخلص ضريبة ولا لامبو. دونك يعني باش نحسب يعني شحال غادي نخلص للدولة راه خاصني لا كونتابيليتي، يعني خاصني لي زيطات سانتيز، خاصني لي دوكيومون كونطابل باش يعني نعرف شحال ديال لامبو خاصني نخلص للدولة في الاخر العام. دونك les objectifs de la comptabilité répondent à trois types de besoins. يعني هاد les objectifs اللي قلنا هنا يعني راك يعني كتجاوب على trois types de besoins. يعني البزوان الأول هو إذا لا ديسيزيون، مثلا temps d'écoulement de stock, délai de paiement des clients, moyens, mesure et prévision de résultats, position de la trésorerie vis-à-vis des dettes rapidement exigibles, capacité d'emprunt et d'endettement. Et يعني l'entreprise يعني باش تاخد une décision يعني خاصها لا كونتابيليتي، يعني داك لي دوني اللي كاينين في لا كونتابيليتي كنستعملهم باش ناخد اون ديسيزيون. مثلا واش يعني امتى غيسالي عندي ستوك، ولا شحال باقي عندي في ستوك، ولا امتى كيخلصوا لي لي كليون، ولا يعني لو بريفيزيون ديال لي ريزولطا، التوقعات ديال لي ريزولطا، ولا مثلا بوزيسيون دو لا تريزوري فيزافي دي ديت رابيدمون اكزيجيبل، واش لا تريزوري ديالنا واش قادره تحمل ولا تحمل لي ديت اللي هما قل من عام، كيسموا لي ديت رابيدمون اكزيجيبل اللي هما قل من عام، ولا واش لونتربريز اي كابابل دونترانتي ولا دونديتي، واش عندها القدرة باش تسلف وترد يعني الديون ديالها في الوقت. يعني كامل كنسميو واش لونتربريز اي سولفابل ولا لا، كيتسمى لا سولفابيليتي. بالنسبة للبوزوان الثالث هو évaluation des éléments d'entreprise, actifs et passifs de bilan, charges et produits de compte de résultat, éléments complémentaires inscrits à l'annexe. يعني بمعنى راه اي إليمون كاين في لا كونتابيليتي، راه يعني اي إليمون كاين في الدوكيومون في لي زيطات سانتيز، مثلا البيلون ولا سي بي سي، راه لا كونتابيليتي كتعطي واحد القيمة، عنده قيمة مالية. مثلا عندنا واحد تيغان مثلا سجلنا في لا كونتابيليتي راه عنده واحد القيمة مالية. دونك هذا هو البزوان الثاني. بالنسبة للبزوان الثالث هو contrôle extérieur des dirigeants concernant les performances et les risques, la bonne qualité de leur gestion, la poursuite des objectifs annoncés, etc. بمعنى راه الشركة يعني لي ديريجون المسيرين ديال الشركة كيستعملوا لا كونطابيليتي باش يكونتروليو لاكتيفيتي ديال الشركة، يعني الفعالية ولا المخاطر اللي كتواجه الشركة، يعني لا كاليتي ديال لا جيستيون، يعني جودة التسيير ديال لي ديريجون، ولا لا بورسويت لي زوبجيكتيف انونسي، واش ديك لي زوبجيكتيف اللي صدرنا واش حققناه ولا لا. يعني بالنسبة لهم لا كونتابيليتي سي ان موين دو كونترول. Donc la comptabilité, il s'agit d'un outil indispensable, ولا بد منه، un outil indispensable à tous les agents économiques، كاع les agents économiques يقدروا يكونوا chefs d'entreprise، pouvoir public يعني الدولة، les partenaires de l'entreprise، les créanciers
دو لونتربريز، يعني بالنسبة لهم لا كونتابيليتي ضرورية. Donc la comptabilité a une fonction d'information interne et d'information externe. عندها يعني دور à l'interne ولا à l'externe. بالنسبة للانترن يعني pour l'entreprise elle-même، الشركة راسها. وبالنسبة للإكسترن يعني سي بارتنير كما قلت في الأولى، يعني الشركاء، لي فورنيسور، لي كليون، ليتا، بنك، لي اسوسي. دونك توت انتربريز ا لوبليغاسيون، غادي نسطر على هاد لوبليغاسيون، يعني أي شركة الدولة كتفرض عليها دير اون كونتابيليتي، دو تونير اون كونتابيليتي كي ديفير دو موديل نورمال او موديل سامبليفي. يعني عندنا دو موديل خصنا نحترموهم. شنو بالنسبة للموديل الأول، يعني دار il est prévu pour les grandes entreprises، يعني الشركات الكبار اللي كيكون عندهم ان شيفر دافير supérieur ou égal à 10 millions de dirhams، يعني كبر ولا يساوي 10 مليون ديال الدرهم. il les oblige à publier 5 états de synthèse، كيفرض عليهم في الاخر العام يبوبليو 5 états de synthèse، يعني من بينهم bilan، CPC، état de solde de gestion، tableau de financement، état d'information comptable. يعني ولا فيديو ان شاء الله غادي نهضر على هاد لي états de synthèse. وبالنسبه لو موديل سامبليفي il est prévu pour les petites moyennes entreprises، يعني بالنسبه للشركات الصغار ولا المتوسطه اللي عندهم ان شيفر دافير انفيريور، يعني اقل من 10 مليون ديال الدرهم. وبالنسبه لهم دو états sont prévus، يعني كاين البيلون و سي بي سي. هادو بالنسبه لي موديل. دابا غادي ندوزو لو بلان كونطابل جينيرال دي زونتربريز. شنو هو لو بلان كونطابل؟ est un document qui donne la liste des comptes à utiliser par l'entreprise. هو واحد الوثيقه غادي نشوفوها من بعد علاش كتصلح هاد الوثيقه. هاد الوثيقه فيه يعني مجموعه من لي كونط اللي كتستعملهم الشركه في لا كونطابيليتي ديالها. دونك لا كونطابيليتي دي زونتربريز est organisée conformément aux dispositions du code général de la normalisation comptable ou المعروف اختصارا CGNC. Il est appliqué par toutes les entreprises depuis le 1er janvier 1994. يعني راه لا كونطابيليتي كتنظم وفق هاد لو كود، يعني خاصنا نحترمو هاد لو كود. هاد لو كود اشنو فيه؟ a prévu un ensemble de règles et de modalités permettant de tenir correctement la comptabilité en respectant les principes comptables fondamentaux et les méthodes d'évaluation et d'obtenir ainsi une image fidèle de la situation de l'entreprise. يعني هذا لو كود فيه مجموعة من القوانين والمبادئ يعني الرئيسية ولا الأساسية اللي خاصنا نحترمهم، اللي خاص كاع الشركات تحترمهم الا بغات دير لا كونطابيليتي. يعني ماشي كل واحد كيدير لي با، لا عندنا ان كود خاصنا نحترموه. دونك لا كونطابيليتي دو ريسبكتي، يعني لا كونطابيليتي ديما خاصها تحترم ان انصومبل، مجموعه ديال لي كونط اللي كاينين في لو بلان كونطابل جينيرال دي زونتربريز. يعني من بعد ان شاء الله في فيديو اخر غادي نهضر بالتفصيل على هاد الوثيقه، يعني كاع لي كونط اللي فيها ان شاء الله. دونك كما قلت لا كونطابيليتي دو ريسبكتي ان انصومبل دي كونط بريفو par le plan comptable général des entreprises. D'abord, la normalisation comptable. La comptabilité cherche à donner de l'entreprise une image fidèle. La comptabilité كتعطي واحد الصورة حقيقية على ما تملكه الشركة ولا على الاكتيفيتي، على النشاط الاقتصادي ديال الشركة، يعني الحالة ديالها، sa structure financière، البنية المالية ديالها والاكتيفيتي ديالها et de son activité. Elle cherche à décrire، يعني كتوصف لينا la situation financière de l'entreprise الشركة، la formation de son résultat، داك الريزولتا
اللي كيكون في الاخر العام، يعني داك الريزولتا جلوبال منين، يعني لا فورماسيون ديالو ولا منين جانا داك الريزولتا. انسي dans l'intérêt d'utilisation économique، يعني في صالح ديال les agents économiques, les entreprises doivent s'exprimer dans un langage comptable commun et publier des documents financiers normalisés, c'est-à-dire conformes à des normes et des règles générales. يعني في صالح الشركات خاصهم يحترموا، عندنا دي نورم، عندنا دي ريغل جينيرال، يعني كاع الشركات خاصهم يحترموا هاد لي ريغل، هاد لي نورم، وهادشي كنسميوه لا نورماليزاسيون كونطابل، اللي هو لونسومبل دي تكست اي دي ديسبوزيسيون، مجموعة من النصوص والقرارات كي كونكور اونيفي الهدف ديالها. الهدف ديال هاد القواعد ولا القوانين هي اونيفي لا كونطابيليتي، يعني نجعلوا لا كونطابيليتي موحدة، يعني موحدة لكاع لي زاجون ايكونوميك، سواء الدولة ولا الشركات ولا لي بون. يعني عندنا دي نورم خاصنا نحترموا هاد لي نورم. بريف، يعني باختصار لا كونطابيليتي apparaît donc comme un langage financier ou un langage باش كتهضر الشركة permettant à l'entreprise de communiquer son patrimoine et son activité. يعني كتهضر على الباتريمون ديالها، يعني ماذا تملك الشركة وعلى l'activité ديالها. car علاش؟ car de par ses modalités de fonctionnement et de l'environnement de laquelle elle évolue، حيتاش ديك الانفيرونمون فاش كاينه الشركه راه يعني مرغمه يعني باش تكون رونطابل، et soumise aux impératifs de rentabilité ولا de solvabilité. الشركه راه مرغمه باش تكون رونطابل ولا solvable. رونطابل يعني خاص تكون بيرفورمون، يعني خاص تكون يعني تحقق ارباح، تحقق دي ريزولتا اللي هما بوزيتيف. وسولفابل يعني خاص تكون قادرة يعني ترد الديون ديالها في الوقت. وفين كنعرفو حنا واش لونتربريز رونطابل واش سولفابل؟ كنعرفوه من لي زيتا دو سانتيز، يعني لي زيتا فينانسيير كيل دريس دون لو كادر دو سا كونطابيليتي، يعني في اطار لا كونطابيليتي. يعني لا كونطابيليتي كتمكن ليها باش يعني دو كاع لي زيتا فينانسيير كيمكنوا ليها باش نعرفوا واش لونتربريز رونطابل واش لونتربريز سولفابل. فاش كان اناليزيو باردون دوك لي دوكيومون كونطابل كنعرفوا واش الشركه رونطابل ولا لا، واش الشركه سولفابل ولا لا. Donc l'information comptable constitue un vecteur de communication يعني ouvert مفتوح على كاع لي utilisateurs، على كاع الشركاء ديال الشركة ولا كاع على المحيط ديال الشركة، يعني من خلال à partir duquel sont prises tout un ensemble d'informations et de décisions affectant la vie de l'entreprise. يعني من خلاله كناخدو مجموعة من القرارات اللي كتأثر على لا في ديال الشركة. ce qui implique que la comptabilité doit évoluer dans un cadre clairement défini et obéir à certains principes. داكشي علاش لا كونطابيليتي عندها دي برينسيپ خاصها تحترمهم، ولا دي ريغل كما سميناه لا نورماليزاسيون كونطابل. دونك وصلنا لافان ديال لا فيديو، نتمنى يعني يكون الشرح ديالي واضح. ما تنساوش يعني تابوناو في لاشين ديالي في يوتيوب باش يوصلكم الجديد ديالي في لاشين. دونك تا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.